هل كان شاويش اليمن علي عبد الله صالح صالحا اصلا للحكم كي تنتهي صلاحيته بعيد الثورة اليمنية المباركة؟ لماذا يريد هذا المشوه جسديا وسياسيا حكم شعب زلزل الأرض من تحته يصيح معارض يمني؟ لماذا كبقية الطواغيت كلما بصق الشعب في وجهه تظاهر بأن السماء تمطر؟ ألا يسمع أصوات ملايين اليمنيين الهادرة وهي تطالب برحيله؟ لماذا كغيره من الرؤساء الساقطين والمتساقطين يعمل بمبدأ أقتلكم أو أحكمكم؟ ألم تصبح البلاد بفضل قيادته الغشيمة دولة فاشلة بامتياز سياسيا واقتصاديا واجتماعيا يضيف آخر؟ ألم يصبح خائنا بنظر الكثير من اليمنيين؟ ألم يفرط في السيادة الوطنية؟ ألم يسمح لدول أجنبية بانتهاك الأجواء والأراضي والمياه الإقليمية للبلاد وقتل المدنيين؟ لماذا ما زال يردد فاتكم القطار في دولة بلا قطار؟ لكن في المقابل أما زال عدد الذين يؤيدون علي عبد الله صالح بحجم الذين يعارضونه أو أكثر؟ ألم تكن عودته لليمن دليلا على أن الرجل ما زال يحظى بتأييد داخلي وخارجي كبير؟ أليس البديل المطروح أمام الشعب اليمني لا يقل سوءا عن حكم الشاويش؟ ماذا يمكن أن تغير الثورة اليمنية غير أن تستبدل أحمر بأحمر؟ ألا تفرض طبيعة اليمن السياسية والقبلية حلا توافقيا لا إسقاطا للنظام على الطريقة المصرية أو التونسية؟ ألا تدفع المعارضات اليمنية البلاد إلى المجهول؟ ألن يكون سقوط النظام بداية الأزمة لا نهايتها؟ أسئلة أطرحها على الهواء مباشرة على المتحدث باسم اللجنة التنظيمية للثورة الشبابية في اليمن الدكتور وسيم القرشي، وعلى القيادي في حزب المؤتمر الشعبي الحاكم وكيل أمانة العاصمة السيد ياسر اليماني. وبإمكانكم المشاركة معنا عبر الفيسبوك على Facebook/Opposite Direction.